ضروري خاصكم تجربوها. ال flan من اسهل واجمل التحليات الرمضانية اللي تقدروا توجدوها، كيجي يا سلام ما تشبعوش منه، يا سلام، وضروري خاصكم تجربوها. في واحد الطنجره يطرو د الحليب، يطرو د ال crème chantilly، غادي نزيدو عليها غير واحد 3 المعالق السكر حيت الكريمة déjà كتجي حلوة. واحد، جوج، ثلاثة. واحد flan royal زيدوه على الكريمة والحليب، جوج flan تشينو ولا flan Japon، واحد ال barre د ال turrón، فتت ديك ال turrón بهذا الشكل هذا. نخلطوا هادشي هذا كامل مزيان، نعملوهم فوق بوطه، نشعلوا لهم وخليهم على نار مهيله حتى الخليط يغلى مزيان، حركوهم مرة مرة. عندي هنايا ال moule غادي نعملو فيه الكراميل، نخليو ال moule على جانب، كنبقاو نحركو باش نعاونو ديك ال turrón يذوب. هذا هو ال flan ديالنا من بعد ما غلى، كنحيدوها فوق البوطه. دابا من بعد ما خوينا ال flan ديالنا في ال moule كنخليوه على برا حتى ما يبقاش يطلع هذا الربو هذا في مرة، حتى يبرد شي شوية. ديك الساعة كندخلوه لل nevera حتى يبرد مزيان.